في شي بيصير معنا كلياتنا وخصوصا بعلاقات الحب. بيجي حدا بيقول أنا بحبك أو بحبك بس ما فينا نكفي سوا. يا ساتر، شو هالكلام؟ يعني بتحبني وبنفس الوقت بدك تروح، بدك تفل؟ كيف هيك يعني؟ بالنسبة إلنا الحب الحقيقي بيقاتل، الحب ما بيهرب، الحب لازم يتجاوز كل الصعاب وكل العقبات. بس خلونا نحكي شوي. مو يمكن في شي اسمه حب وفي شي تاني كمان؟ مو يمكن يكون الحب لحاله أحيانا ما بيكفي؟ خلونا نحكي اليوم عن هالفكرة الصعبة، وفعلا هي فكرة صعبة، ولكن لازم أحيانا الإنسان ينظر للأمور من زاوية أخرى. إحنا عادة لما حدا بيقول بحبك أو بحبك بس ما فينا نكمل أو ما لازم نكون سوا، فورا نفترض فورا إنه هذا الشخص كذاب. ليش؟ لأنه إحنا كبرنا على فكرة إنه الحب الحقيقي يعني بيكسر أي حيط وبيقطع أي مسافة وبيتجاوز كل العقبات. ما لازم يكون في شي يوقف قدامه لهالحب إذا كان حقيقي. يعني يا بتحب وبتناضل يا ما بتحب نهائيا. بس الحقيقة الواقع مو هيك. في شيء اسمه رومانسية مطلقة، فكرة انه الحب لحاله بيكفي، بس احيانا في اشياء تانية. وهي الفكرة انه في اشياء تانية احيانا اقل شهرة بس يمكن تكون اصدق. كاتب ديفيد لورنس مرة قال انه الرجال اللي بيحب ممكن ينام طول عمره على كرسي حديقة مشان يضل جنب حبيبته. طيب حلو الكلام، بس مين قال انه هالكرسي بيكفي؟ يعني الحياة مو بس انه يكون الشخص جنب حبيبه او جنب حبيبته. يعني بلكي في اولاد من زواج تاني، بركي ما في مصاري، بركي هو عايش بدولة اخرى، بلكي هي بتشتغل 18 ساعة بالنهار، بلكي اثنيناتهم عايشين بضغط اجتماعي بيقطع النفس. يعني والقائمة تطول. الحب لحاله بيحاول بس في ظروف اكبر منه احيانا. اذا عن جد بصدق بتحب حدا لازم تسأل حالك، هل أنا سبب سعادة هذا الشخص أو أنا سبب تعبهم؟ هل وجودي بحياتهم عم يوجعهم ولا عم يريحهم؟ مو كل حب لازم يكمل، وفي فرق كبير بين حب حقيقي وأنانية مغلفة بكلمة حب. هلا أكيد في ناس كذابين، هدول تبع أنتي بتستاهلي واحد أحسن مني وأنا ما بستاهلك ومن هالحكي. بس نفس الوقت في ناس طيبين فعلا وبيختاروا يمشوا بعيد، مو لأنه ما بيحبوا بل لأنهم عن جد بيحبوا. وأحيانا أكبر إثبات حب إنك تترك اللي بتحبه يعيش بسلام. الحب للأسف مو دائما بينتصر، بس لما يكون صادق على القليلة ما بيأذي ولا بيكابر. بتمنى هالحلقة تكون لامست شي جواتك. إذا حسيت هيك بعتها لحدا ممكن يكون عم يعيش هاللحظة. وإذا بدك تدعمني تابع البودكاست أو احكيلي على قناة التليجرام. لبين ما نرجع نحكي بحلقة جديدة، خلي قلبك كبير وعقلك مفتوح وضحكتك جاهزة.